هل فعلاً جيهان هو والد قدر؟ وأخيراً السر اللي كان متخبي بقاله سنين اتكشف، وسرحات عرف الحقيقة اللي ولا واحد فينا كان متوقعها. بس هنا بقى السؤال اللي محير الكل، هل جيهان المرة دي هيطلع يقول الحقيقة؟ ولا في مفاجأة أكبر هتقلب آخر الحلقة؟ وفي المقابل اعتذار سرحات لزينب عن كلامه وجرحه ليها كان واضح جداً. طريقته، نبرة صوته، كل حاجة بتقول إن مشاعره اتحركت وإن اعترافه بحبه خلاص قرب يظهر. خليكم معايا للآخر عشان أقول لكم المفاجأة الكبيرة اللي هتحصل في الحلقة الجاية من مسلسل ورود وذنوب. ويلا نبدأ. قبل ما نبدأ عندكم دقيقة؟ لو لسه مش مشتركين في القناة يلا اشتركوا دلوقتي وفعلوا الجرس علشان ما يفوتكمش كل جديد، واعملوا لايك لو الفيديو عجبكم. الفيديو النهاردة مليان أحداث مش هتصدقوها، أسرار هتتكشف وتطورات هتخليكم في حالة صدمة. كله هيتغير في اللحظة دي. تابعوا التحليل معانا للنهاية علشان ما يفوتكمش أي تفاصيل، واكتبوا لنا رأيكم في الكومنتات، عايزين نسمع أفكاركم. يلا بينا نبدأ. نسبة مشاهدة مسلسل ورود وذنوب ارتفعت بشكل كبير، وده طبيعي جداً لأن الأحداث كانت سريعة مكثفة وكل لحظة فيها تشويق وإثارة. ومن أحلى المشاهد اللي خطفت الأنظار كانت مشاهد سرحات وزينب. الكيمياء بينهم عالية بطريقة مش طبيعية، والتوافق بينهم 100%. وده يثبت إن اختيارهم كان خطوة موفقة جداً من صناع العمل. في الحلقات اللي فاتت شفنا قد إيه براق شخصية مريضة وبتتلاعب ببناتها بشكل قاسي جداً. قلبها جامد على طفلة صغيرة، وكل تصرفاتها جاية من طفولتها هي اللي كانت مليانة قسوة وعنف. توقع إن خطورتها هتزيد في الحلقات الجاية، خصوصاً بعد ما تقرر إنها تلعب لعبة أخطر. براء هتحاول تقلب البنات على والدهم سراحات، هتحكي لهم إن سراحات بيحب زينب وإن بينه وبينها علاقة، وهتفضل تزرع فيهم فكرة إنه سابهم وابتعد عنهم بسبب حبه لزينب. الكلام ده هيأثر على البنات نفسياً وهيبعدهم عن والدهم، وهيبدأوا يكرهوه من غير ما يفهموا الحقيقة. وساعتها سرحات مش هيلاقي حل غير إنه يكشف السر اللي مخبيه عنهم. هيقول لبناته الحقيقة إن قدر هي أختهم الحقيقية، وإن براء هي اللي خانته وخدعتهم كلهم. وده هيكون أكبر صدمة للبنات، صدمة تهد البيت كله. أما عذراء فقرارها الهروب من جيهان مش سهل، خصوصاً إنه ماسك عليها الدليل اللي بيهددها بيه، والفيديو اللي يقدر يدخلها السجن في أي لحظة لو قررت تبعد عنه. وهي شايفة إن الطريقة الوحيدة للخلاص هي إنها توصل للفلاشة قبل ما يستخدمها ضدها. عشان كده راحت بتحكي لأخو زينب وتطلب مساعدته، وهو فعلاً حاول يساعدها وراح يكلم إبرو لأنها الوحيدة المسموح لها دخول مكتب جيهان، وطلب منها تدور على الفلاشة وتسلمها له. إبرو فعلاً لقت الفلاشة، لكن هنا المفاجأة، بدل ما تديها لأخوها احتفظت بيها لنفسها عشان تستخدمها ورقة ضغط على عذراء. بقت ماسكة ضدها كارت رابح يخليها تتحكم فيها زي ما هي عايزة. والأخطر من ده إن احتمال كبير يحصل تقارب بين إبرو وجيهان في الحلقات الجاية، خصوصاً إن هدف إبرو من البداية إنها ترتبط برجل غني وتوصل للمال والسلطة. لكن هي مش عارفة الوجه الحقيقي لجيهان، لأن جيهان في الحقيقة مريض نفسي، وده اللي هتكتشفه عذراء قدام عينها، وهتبقى صدمة ما كانتش عاملة حسابها أبداً. في الحلقة الجاية هنشوف تقارب واضح ومباشر بين سراحات وزينب، والمرة دي المشاعر هتبان من غير ما يحاول يخبيها. سراحات نفسه هيبدأ يحس إن وجود زينب حواليه بقى مختلف، وكلامها وطريقتها قربته منها خطوة بخطوة. وفي تسريب قوي بيأكد إن سراحات هيعترف بمشاعره لزينب، يا إما في الحلقة اللي جاية على طول يا في اللي بعدها. يعني اللحظة اللي الجمهور مستنيها قربت جداً، والاتنين بدأوا يبصوا لبعض بطريقة ما كانتش موجودة قبل كده. المشاعر بقت صريحة، والنظرات بقت أكبر دليل على إن بينهم حاجة حقيقية. براء هتشوف إن زينب بقت أقرب واحدة لسرحات، وإن اللي مقدرتش هي تعمله عملته زينب بسهولة ومن غير ما تحاول. وده هيكسر قلب براء أكتر من أي عقاب ممكن تتخيله، وده في رأيي أقوى عقاب ليها،
لا عارفة ترجع صراحات ليها ولا قادرة تبعد زينب عنه. في الحلقة الجاية هنشوف اللحظة اللي الكل مستنيها من نهاية الحلقة اللي فاتت، اللحظة اللي جيهان بيعرف فيها مين هو والد قدر الحقيقي، وبيقول لسرحات الجملة اللي هزت نهاية الحلقة: سامحني. والجملة دي ناس كتير فهمتها غلط، لأن جيهان ما قالش سامحني لسرحات علشان حن قلبه ولا لأنه هو والد قدر. الحقيقة أعمق وأخطر من كده بكتير. جيهان طول الفترة دي كان مخبي على سرحات الحقيقة، مش علشان قدر، لكن علشان خايف من السر الأكبر، إن تبيت كان ناوي يكشف لسرحات إن جيهان شريكه في سرقة الشركة، وده اللي خلى جيهان يعيش في خوف ويسكت. لكن في الحلقة الجاية جيهان هيقرر يواجه الحقيقة أخيراً ويقول كل حاجة لسرحات من غير لفة ولا دوران. هيعترف إن تبيت هو والد قدر الحقيقي، وإن تبيت مش بس عارف ده، لكن ناوي يقتل سرحات قبل ما سرحات يوصل للحقيقة. ونوصل دلوقتي لآخر بارت، واللي فيه سؤال مهم جداً: هل جيهان فعلاً هيموت؟ الإجابة لأ، جيهان مش هيموت. ومع الأحداث هنعرف إن جيهان ضحى بنفسه مش بس علشان سرحات، لكن كمان علشان يخبي الحقيقة اللي محدش يتخيلها، الحقيقة اللي بتقول إنه كان متعاون مع تيبيت في شغل السرقة والشركة، وإنه كان جزء من اللعبة من البداية. لكن رغم كل ده جيهان هو الشخص الوحيد اللي يعرف السر الأكبر، مين والد قدر الحقيقي. بس المفاجأة إن السر ده مش هيتكشف. جيهان بعد ما يقوم من المستشفى مش هيقول سرحات أي حاجة عن العلاقة دي، وهيفضل الموضوع مدفون لحد اللحظة المناسبة. ومن رأيي أنا، والد قدر الحقيقي هو سرحات، وده اللي هيتضح في الحلقات اللي جاية لما نعرف إن تبيت دخل حياة براء بعد فترة طويلة، وإن براء كانت حامل بقدر من سرحات، لكن بسبب خوفها وتشتتها توقعت إن الطفلة بنت تيبيت. ومع تقدم الأحداث هيثبت العكس، وهيبان إن قدر هي بنت سرحات مش بنت تيبيت، وده هيكون أكبر صدمة في المسلسل. تيبيت قالها بصراحة لجيهان: لازم نتخلص من سرحات، لأنه قرب يعرف كل حاجة، وده هيكون أكبر صدمة تضرب سرحات من كل الاتجاهات. صدمة إن والد قدر الحقيقي مش هو اللي افتكره، والأخطر إن الراجل ده نفسه عايز ينهي حياته، وبكده تكون البداية الحقيقية للانفجار اللي جاية في الأحداث. وشكراً لمتابعتكم، وأشوفكم في الفيديو الجاي. سلام.